السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي حبيباتي، بعد الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، اليوم إن شاء الله غنشارك معكم سلو ديال هاد العام، سلو صحي بالشوفان إن شاء الله بإذن الله. هذا هو الشوفان، جبت هنايا 2 كيلو، غادي نحمرها شوية، غير نسخنها شوية باش نطحنها. هذا الزنجلان غنحمرو حتى هو كيلو. من بعد غادي نطحنهم وغنحمرهم هادو. من بعد ما طحناهم وحمرناهم، هذا هو الشوفان من بعد ما حمرناه وطحناه، صحي. صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الآن إن شاء الله المكونات هما هادو باش غادي نجمعوه إن شاء الله بإذن الله. بالنسبة للزنجلان وكاوكاو والنوا حمرناهم، عندنا كيلو ديال الزنجلان قسمناه نص، طحناه ونص خليناه حبوب. عندنا هنا نص كيلو د كاوكاو ونص كيلو د نوا، نص طحناه ونص تا هو هرمشناه. هذا الزنجلان اللي خليت نص كيلو الثاني. عندنا 2 معالق كبار ديال النافع و2 معالق كبار ديال حبه حلاوة. هذه زلافه ديال ايلان حتى هي غنزيدها، 2 معالق كبار ديال القرفه، هادو حبيبات للتزيين. وهنا كاين العسل وكاين الزيت البلدية وكاين شوية د الكلاصي كنطحنوه Moulinex. علاش؟ باش الزيت ما يبقاش المذاق ديال هاد الحرورية ما يبقاش باين. شوية د الملحة، وهذا المسكه طحونه بال glacier حتى هي طحناها. والان ان شاء الله حنا كبينا المكونات كلهم، بقالنا الزنجلان غنزيدوه والقريفه، دعمونا بلايك واشتراك، داك التعليق الزوين ديالكم فضلا وليس امرا. ورمضان كريم دخل علينا وعليكم بالصحة والعافية والاستقرار والامان لكل دول الاسلام. الان غادي نبداو نخلطو هكا باش ندخلو فيهم داك الزنجلان داك النوا وكاوكاو اللي مطحون باش يدخل بداك الشوفان. وفيه الخدمة ولكن تبارك الله تقاوت كينفع. هذا السلو المغربي اللي معروف من زمان، اللي سبحان الله المغرب معروف به. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. وإن شاء الله نستعدوا للصيام رمضان، نستعدوا ماشي غير بالأكل وبالشرب وبتخزين العصائر وبتخزين الأكل وبتخزين اللحم وبتخزين الورقة والبساطل. خصنا نستعدوا له الحاجات اخرين، العبادة، لانه هو للعبادة. ولهذا علاش كنوجدوا باش نبقاو مرتاحين في رمضان ان شاء الله باذن الله. الان دابا غادي نزيدو هاد العسل. داك الزيت والزبده، الزيت وال glacier والعسل. الا ما كفاناش غادي نزيدو شوية الزيت وال glacier عاوتاني نطحنوه ونزيدو العسل. انا درت غير شي كاس لانها حره، الانسان كيديرها غير للدواء. ونستعدوا لرمضان القيام ان شاء الله، نحاولوا نزيدوا ركيعات ونديروا التراويح ونديروا التهجد ونحافظوا على الصلاة بالوقت، ونستعدوا لرمضان بالصدقات. واخا يخرج بنادم غير درهم في النهار، اللي ما عندوش بقى درهم في النهار صدقه في سبيل الله. ونستعدوا لرمضان في القرآن بالقرآن إن شاء الله، نقراو كتاب الله ونحافظوا عليه، نحاولوا نقراو 60 حزب في داك الشهر، لأنه شهر الأجر ديالو زايد. ونستعدوا لرمضان بصلة الرحم، صلوا الرحم ديالنا. نستعدوا لرمضان بالمحافظة على الصلوات، نستعدوا لرمضان بالخلق الحسن، تعاملوا مزيان، واللي فيه العصبية يبرد من أعصابه، واللي فيه الكاتب يحيد كذوب، واللي فيه النفاق يحاول يصح راسو، لأن هادشي اللي غادي ينفعنا وهادشي اللي غنديو معنا. لأن هاد الشهر بحال تربية للإنسان كنترباو فيه باش عاوتاني نوجدوا للعام كيفاش غنكونوا. الانسان دائما يقلب على الاحسن. ونستعدوا لرمضان بالنية الصادقة ان شاء الله، نستعدوا بالنية الصادقة باذن الله. الان غادي نزيدوا شوية لان ما كفاناش، انا غنزيدوا هاد شوية، هذا غير الزيت والكلاصي. الان نفركو مزيان هادشي. حاولوا ندخلوا هاد المكونات ببعضها باش كلشي كيطلق فشي وكيعطي واحد المذاق زوين. حنا المغاربة معروفين من داك البريري الداتاي وداك الطبيصل ديال السلو مور التراويح. الله تعالى وتعالى كيوصلنا ليه بصحة جيدة ان شاء الله، وبرزيه لأمة محمد جميعا، ويفرجها الله على خوتنا. الله تعالى وتبارك يفرجها عليهم، الله تعالى وتبارك يفرجها عليهم وينصرهم ان شاء الله باذن الله، ونسمعوا اخبار زوين في رمضان باذن الله. وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين. احنا عايشين بامر الله ليس بامرنا. وهكا نكونوا رحنا كملناه، دخلنا فيه المكونات كلها، خلطناه مع بعضياته ان شاء الله. ناكلوه بالصحة والعافية، وانتم ان شاء الله يسهل عليكم الله تنتوما وتصوبوا كل شيء. هذا هو من بعد ما صوبناه، وهذا درتو في هذا قبل رمضان ناكلوه نشتيوه، درتو في هذا بلاطو جا زوين، والتزيين كل واحد كي كيبغي يزين. تبارك الله عليكم، ورمضان مبارك سعيد، والله تعالى تبارك يخلينا ويخليكم على خير باذن الله، الى فيديو اخر باذن الله.